أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما شاء الله ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا. سبحان الله سبحان الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله سبحان الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله ما شاء الله.
الله في عمرك في صوتك. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله ما شاء الله. وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.